अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका राज गल्फ न्यूज़ में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जो वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो क्लिप दोस्तों आपको पता चलें कि रियाद के इलाके की है, जहां पिछले दिनों कार्रवाई करते हुए एक अपार्टमेंट पे छापा मारा गया, जहां पर एक गिरोह को गिरफ्तार किया गया है जो कि शराब तैयार करके बेच रहा था, जिसमें कुछ मर्द और 2 खवातीन भी थी, जिन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है और इन्हें डिपोर्ट सेंटर भेज दिया गया है। तो ये वीडियो पूरी वीडियो क्लिप है, आप इस वीडियो को देखिए और जो भी आपकी राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। هذا المصنع تحت الإدارة الجنائية بشرطة منطقة الرياض. أيضا تم ضبط مصنع آخر، طبعا هو عائد لنفس الشخص لكن معه مجموعة. طبعا يمتاز هذا المصنع الخمور بأن يتم وضع الفواكه، هذه لأول مرة أشاهدها، مغاير للمصانع الأخرى بزعمهم أنها أفضل منتجات الخمور. طبعا هي كلها. نحن الآن سوف نداهم موقع المصنع. الآن يتم الدخول إلى مصنع الخمور. دمار وتسبب أمراض، وهذا جانب أيضا من الخمور. يتم تعبئتها بهذه الطريقة. طبعا هذا اثنين أو شخص مروج وكذلك معه امرأة حاولوا الهروب من الموقع وتم ضبطهم من قبل الحملة الجنائية بشرطة منطقة. هذه المرحلة الأخيرة في عملية صناعة الخمور، يتم تعبئتها بهذه الطريقة. طبعا هذه الخمور برائحة الفواكه. هنا الفلتر بعد صب على ذي قطر شوي. يتم تقطير عشان يكون فيها نقاوة، تكون صافية لتدمير شبابنا وكذلك المقيمين اللي يعيشون في أرض المملكة، لأن الحملة الجنائية بشرطة منطقة الرياض أحبطت ومحاولة ترويج الخمور. عثر على مبالغ مالية في حوزة المروجين. مثل ما ذكرت لكم هم 4 رجال وامرأتان. امرأتان طبعا خادمات قدموا إلى المملكة ثم انهربوا مع أبناء جدتهم لصناعة وترويج الخمور. بالتوفيق يا شباب. طبعا هذا جانب من مصنع الخمور كما تشاهدون. طبعا أي مصنع خمور عادة تجدون فيه مثل هذه ذوات البخور كما تشاهدون، حاطين على جنب الباب اللي بجنب أحد جيرانهم حتى لا يشمون روائح الخمور، ظنا منهم بأن لن أحد يصل لهم، إلا أن شرطة منطقة الرياض الحملة الجنائية بددت أحلام عصابة ترويج الخمور وتم ضبطهم بالجرم المشهور. 4 رجال وامرأتان. طبعا الحريم هربانات من كفلاهم. للأسف الشديد العمالة لا يهمها حتى النعمة. تلاحظون ماذا وضعوا ذوات البخور على هذا التفاح. للأسف الشديد لم يحترموه. هذا كم من شغل هنا؟ كم؟ 6 شهور. ها أنتم مدام ما في صديق من النعمة، وكذلك لم يحترمون أرواح البشر في صناعتهم للخمور التي تعرض الناس لأمراض ومخاطر كبيرة. أكرم الله النعمة. نفس الجنسية هذه خمور جاهزة للترويج. وهذه الفلترة، هذه القطن، وهذه في النهاية بعد مدير بعض الكلام شغلنا هذه بس
كم فلوس هذا واحد؟ هذا كم فلوس؟ كثير ها؟ اوكي. هذا تسيل مدير. هم عاملين فقط يصنعون وفي مدير لهم يروج. مدير. كل مدير معلوم انا مهندس. ايوه. ما في معلوم؟ سيل مدير انا. طبعا هذه المبالغ اللي ضبطت بحوزة المروجين. طبعا مثل ما ذكرت لكم هم 4 رجال وامرأتان. طبعا خادمات هاربات من كفلان. هذه مبيعات للخمور. طبعا الفضل يعود لله إلى الحملة الجنائية بشرطة منطقة الرياض. كم واحد هنا شغل واحد؟ كم يوم؟ ها؟ هذا ما في معلومة. من الصبح أنت؟ تم ضبط المصنعين تعود إلى أحد المقيمين. أنت يشرب هذا درينك؟ ما في only sick. إيه check check. شيك. good ما في كويس check ثم يبيعها على ضعفاء الأنفس والمساكين. حسبي الله على الشيطان. طبعا هذه الامرأة اللي ضبطت ضمن مروجي ومصنعي الخمور هي خادمة هاربة من كفيلها مع يشيك بس على فقط بس كويس ما في كويس لا لا. يتذوقه قليلا حتى يعرف ان الطبخة التامة جميلة يعني. ومن ذلك هنا ومعدد الاشخاص 5 اشخاص او 4 اشخاص وامرأتين. ما في معلومة. هذا مدير سيل. يعني مدير هو معلوم. انت تسوي ها؟ بس كوك هنا كوك ها؟ هنا عني كوك working. صناعة الخمور. واحد من أبناء جدتها استغلها في عملية تصنيع وأيضا ترويج الخمور. طبعا هذا مكان السكن حق الخادمة الهاربة وهذا جانب من الخمور. طبعا كما تشاهدون هم يضعون هذه الازقاق حتى لا تنتشر روائح الخمور الى خارج الغرفه او الشقه اللي هم يتواجدون فيها صناعه الخمور. طبعا تم ضبط شخصين على هذه السياره ضبطوا طبعا وعثر بحوزتهم على كميه من الخمور كانوا متجهين الى ترويجها. طبعا هذه السياره كما شاهدتوها قبل قليل بدايه الحمله كانت متواجده في هذا الموقع وقبل وصول الحمله الجنائية بشرطة منطقة الرياض انتقلوا من هذا الموقع إلى الدائري الجنوبي في ترويج كمية من الخمور. إلا أن الحملة الجنائية بشرطة منطقة الرياض لاحقت هذه السيارة وتم وضع كمين على الدائري الجنوبي وتم ضبط شخصين وبحوزتهم الكمية التي شاهدتوها قبل في الرياض. طبعا كان سلام من عناصر العسكر مرافق الحملة. هذه المرأة